لبيك يا هلا مأجور ما شاء الله. لبيك سيدي يا منقذ العباد، يا منقذ العباد، يا منقذ العباد، لبيك يا جواد، لبيك يا لبيك يا جواد، لبيك يا مأجور إن شاء الله. لبيك يا ما شاء الله. خادم مولاي على راسي. اي والله لبيك يا جواد، لبيك يا جواد، لبيك يا جواد، لبيك. صيح ايش قد ما عندك حاجة. لبيك يا لبيك يا جواد، لبيك يا جواد، لبيك يا هلا. لبيك يا جواد، لبيك يا سيدي يا منقذ العباد، يا منقذ العباد، يا منقذ العباد، لبيك يا جواد، يا منقذ العباد، يا منقذ العباد، لبيك يا جواد، لبيك يا سل. عنده حاجة يرفع ايده، ارفع ايدك، ارفع ايدك. الله هنيئا لك، هنيئا لك. ايش قد ما عندك حاجة 5 مرات. لبيك يا جواد. فدوى اروح لك، فدوى اروح لك. ارفع ايدك، ارفع ايدك، ارفع ايدك. اسمع. وحق الامام الجواد، وحق الامام الجواد. اذا مو بالحرم ما اقولها. هذه في محضر العلماء وفي محضر السادة الكبار خدمة الامام. العام في مثل هذا اليوم انا على المنبر. اسمع العام